كلا كيف تبدو وهي نائمة. أقسم أني ما رأيت سكونا أجمل من وجهها حين ينام، كأن الليل قد وجد في ملامحها وطنا يسكنه ويستريح من تعب العتمة. كانت نائمة إلى جواري، تتنفس بهدوء يشبه صلاة سرية لا يسمعها إلا من أحبها بصدق. وكنت أتأملها كما يتأمل الشاعر قصيدته الأولى بعد أن تمت، يخاف أن يلمسها لائلة تتبعثر الحروف من حولها. وجهها في النوم يختلف عن وجهها في اليقظة، ففي يقظتها تشبه الفجر حين يهم بالنهوض، تضحك فتستيقظ الحياة في قلب العالم. أما وهي نائمة فإنها تشبه الليل في صفائه، والسماء في نقائها، والطفولة في براءتها. كأن النوم يغسل عن وجهها ما تبقى من تعب النهار، فيتركها بيضاء كصفحة ماء هادئ لا يرى فيها إلا انعكاس الحسن. شعرها منسدل على الوسادة كأنه خيوط ليل ناعم غفى هو الآخر معها، تتخلله أنفاسها فتتحرك خصلاته ببطء كأنها أمواج بحر صغير لا يريد أن يوقظ القمر النائم فوقه. كنت أمد يدي أحيانا لأزيح خصلة عن خدها، فأخاف أن أوقظ حلمها، فيتوقف الكون لحظة بين أناملي فأتركها في سلامها، وكأن لمسي ذنب لا يغتفر. تلك العيون الخضراء التي كانت تملأ الدنيا حياة الآن مغمضة، ولكنها لا تفقد سحرها، بل تزداد غموضا وفتنة في غياب النظر. أراها خلف جفونها كأنها وميض ضوء يختبئ تحت غيم رقيق، وأتساءل عمن تحلم، أتحلم بي أم بسماء أوسع ومكان لم أصل إليه بعد؟ ليتني كنت الحلم الذي يمر على أطراف جفنها، ليتني كنت ظلا يرافقها حتى في مناماتها. شفاها يا الله، كم من الحكايات تقال في صمتها، ناعمة كورد مبلول بالندى، ساكنة كنجمة في بحر من ظلام مخملي. أراقبها وأشعر أن كل شيء في العالم يهدأ، الطيور في الخارج، الريح خلف النافذة، وصوت قلبي الذي كان يركض إليها أصبح يتمهل كمن يخشى أن يفسد هذا السلام. كم هو غريب أن يحتشد الجمال كله في سكون امرأة نائمة، كأن الله حين خلقها أضاف للنوم معنى آخر، جعله جمالا ناطقا بالسكينة. يدها الصغيرة كانت مسترخية إلى جانب وجهها كزهرة انحنت على ظلها، وفي أصابعها تذكرني بخيوط الضوء الأولى حين تلامس الأرض. كم تمنيت أن أقبل تلك الأصابع وأغفو قربها كطفل يستأمن على حلمه في كف أمه. إن قربها يجعل الأشياء أبسط، والوقت أبطأ، والعالم أكثر صدقا. ورحت أتأمل تفاصيلها لا لأصفها بل لأحفظها في ذاكرتي كمن يخشى الفقد. كل حركة في نومها كانت تحمل نغمة، كأنها موسيقى لا تعزف إلا على وتر السكون. وعندما كانت تتنفس بعمق كنت أشعر أن الهواء الذي يملأ صدري ليس هوائي بل بقايا من أنفاسها، وأن قلبي يختلط بنبضها في انسجام غامض لا يفسر. كم هو جميل أن يراك من تحب دون أن تدرين، أن يكون بينكما صمت أعمق من الكلام، وصدق أكبر من الوعود. كنت أتحدث إليها في قلبي بصوت لا يسمع: نامي يا جميلة، فكل العالم بخير ما دمت تحلمين. وكنت أتمنى لو أن الليل يطول أكثر، لأن قيامها يعني أن السحر سينكسر، وأنها ستعود تلك المرأة المليئة بالحياة التي لا يهدأ حولها شيء. لكنها الآن غير كل ما كانت، نائمة كأنها ملاك فقد جناحه فاستراح على الأرض، أو نجمة هوت من السماء فوجدت وسادتها بين يديه. من أين جاء هذا الصفاء؟ من أي بحر اغتسلت قبل أن تنام؟ كيف استطاعت أن تجعل للنوم طهارة تربك القلب وتجعله يتلو صلاته في صمت؟ أغمضت عيني لحظة وتمنيت أن يطول هذا المشهد إلى الأبد، أن أبقى أراها هكذا بلا صوت ولا حركة، فقط جمال يتنفس أمامي. تخيلت لو أن العالم كله توقف عند هذه اللحظة، فكم من الحروب كانت ستنتهي لو رأى الناس وجهها وهي نائمة؟ كم من القلوب كانت ستشفى لو اقتربت من سكونها هذا؟ حين كانت تلتفت قليلا في نومها كنت أشعر أن قلبي يتبعها كما تتبع الوردة النسيمة. حتى زوايا الغرفة تغيرت بنومها، أصبح الضوء ألين، والهواء أرق، والجدار أكثر دفئا. النوم حين يحل عليها لا يكون نوما عاديا، بل زيارة من طهر خفي، كأن الليل كله جاء ليحرسها.
يا لهذه الملامح حين تهدأ، كم تتجلى فيها أنوثة لا تشبه سواها، وبراءة تفيض حتى تكاد تبكيني. أحيانا كنت أتمتم وحدي، أحقا هذه التي أحبها من لحم ودم، أم أنها حلم طويل أعيشه منذ رأيتها أول مرة؟ لا أدري، لكني أعلم أني كلما رأيتها نائمة ازددت يقينا أن في البشر أرواحا ليست من الأرض، وأنها من أولئك القلائل الذين خلقوا من الضوء. مرت الساعات وأنا لا أمل النظر إليها، كمن يخاف أن يسرق الزمن شيئا من ملامحها. وحين بدأت أنوار الفجر تتسلل من الشباك لامست خديها لمسة خجولة، فارتسمت ابتسامة صغيرة على شفتيها كأنها سمعت في منامها همس قلبي. تلك الابتسامة كانت كالعهد، وعدا صامتا بأن الحب سيبقى حيا بيننا حتى في أكثر لحظات الغياب سكونا. في تلك اللحظة أدركت أن الجمال الحقيقي ليس في الزينة ولا في النظر، بل في السلام الذي يزرعه وجه واحد حين ينام. وأنها وهي غارقة في أحلامها كانت تعلمني أن الهدوء أبلغ من الكلام، وأن الحب الحقيقي لا يحتاج إلى وعد أو قسم، بل إلى نظرة صافية على وجه نائم يذكرك بالجنة. فكيف تبدو وهي نائمة؟ تبدو كما لو أن الحسن كله استراح في ملامحها، وكأن الله حين أراد أن يطمئن قلبي منحني رؤيتها على هذا النحو: وجه هادئ، وأنفاس مطمئنة، وطمأنينة لا تشبه أي شيء في هذا العالم. حين استيقظت ما أجمل أن ترى الحلم يفتح عينيه، ذلك الحلم الذي كان نائما إلى جواري ساكنا كنسمة في ليل دافئ بدأ يستيقظ ببطء كفجر يتردد قبل أن يضيء الأرض. لم أعرف في حياتي مشهدا أكثر قداسة من تلك اللحظة التي تفتح فيها عينيها على العالم، كأنها تولد من جديد في كل صباح، وكأن الضوء نفسه خرج من أعماقها لا من الشمس. تحركت قليلا، تنفست بعمق وكأن صدرها يختبر الهواء من جديد، ثم فتحت عينيها. من عينيها خضراء كغابات بعد المطر، فيهما سكون وبداية ودهشة من رأى العالم لأول مرة. نظرت نحوي ولم تتكلم، لكن عينيها قالتا كل شيء. لم يكن بيننا صوت، غير أن الصمت امتلأ بالمعاني حتى ضاقت به اللحظة. قلت في نفسي: هكذا يكون الجمال حين يصحو، فلا يزال فيه أثر من أحلام الليل ووميض من هدوء النوم، ولكنه يبدأ يتوشح بضحكة خفيفة تشبه الربيع حين يفتح نوافذه على الضوء. كانت شفتاها ترتجفان قليلا، كما لو أن الحلم لم يغادرها تماما بعد، وكأنها ما تزال تتحدث إلى طيف من عالم آخر. ابتسمت فارتج قلبي كما لو أنه طائر صغير تحرر من قفص من الصبر. تلك الابتسامة لم تكن مجرد حركة على وجهها، بل كانت شروقا حقيقيا. كل ما حولنا تغير، الضوء الذي كان باهتا ازداد دفئا، الهواء صار أنقى، والوقت توقف قليلا احتراما لجمالها. مدت يدها تمسح عن وجهها خصلات الشعر المتدلية، فتطايرت رائحة خفيفة تشبه رائحة المطر حين يلامس الأرض العطشة. كم في تلك الحركة من سحر بسيط لا يحتمل، كأنها لا تفعل شيئا، ومع ذلك تحرك شيئا عميقا في قلبي لا أعرف اسمه. نظرت إليها وقلت في نفسي: هذه هي البداية التي لا تنتهي. فهي لا تستيقظ فقط من نومها، بل توقظ العالم من حولها. لم أكن بحاجة إلى الكلام، فكل ما كنت أود قوله كان مكتوبا في نظراتي، وكانت تفهمه كما يفهم القلب صدى نبضه. قالت بصوت مبحوح من أثر النوم: منذ متى وأنت تنظر إلي هكذا؟ ابتسمت وقلت: منذ أن غفوت، ومن قبل أن تستيقظي، ومن قبل أن أعرف النوم أصلا. ضحكت ضحكة صغيرة، لكنها كانت كافية لتفتح أبواب السعادة كلها في وجهي. تلك الضحكة هي أعذب موسيقى يمكن أن يعزفها قلب عاشق. اقتربت قليلا وأسندت رأسها إلى كتفي، وقالت بهدوء يشبه النسيم:
أخاف من أن تكون أحلامي أجمل من الواقع. فقلت: لا تخافي، الواقع يبدأ حين تفتحين عينيك، لأنك أنت الحلم الذي صار حقيقة. وسكتنا، لأن الكلام في حضورها يصبح عبثا، فكل حرف يبدو أقل من معناها، وكل وصف يبدو ناقصا عنها. كانت عيناها ما تزالان تحملان بقايا من الغفوة، ذلك الضباب الرقيق الذي يجعل النظرة أكثر دفئا، أكثر صدقا، كأن بين الجفن واليقظة حجابا من سحر لا يرى. وكل مرة ترمش فيها أشعر أن في العالم بداية جديدة. يا لها من عجيبة، كيف تجمع بين الطفولة والأنوثة في لحظة واحدة، بين الهدوء والضوء، بين الحلم والحقيقة. قمت أعد لها قهوة الصباح، وكان كل شيء من حولي يتغير بنظرة منها، حتى البخار الصاعد من الفنجان بدا كأنه يرقص لأجلها، والكرسي المقابل ينتظرها كما ينتظر العاشق وعد اللقاء. جلست أمامي متعبة قليلا، ولكن فيها من النور ما يكفي لينير هذا العالم البائس كله. قالت وهي تحتسي أول رشفة: كنت أحلم بشيء جميل ولكني نسيته. ابتسمت وقلت: لا بأس، أحيانا يكفي أن يعيش الحلم في ملامحك بعد أن يرحل من ذاكرتك. ضحكت وقالت: أتحبني حتى في نومي؟ قلت: بل في نومك أحبك أكثر، لأنك تكونين أقرب إلى السماء وأصفى من ضجيج الحياة. ساد صمت طويل بيننا، صمت مملوء بالعطر والمشاعر. كان الضوء يتسلل من الشباك ليغسل وجهها، فبدت كأنها نسجت من الفجر نفسه. لم أستطع أن أشيح بنظري عنها، كأن العين وجدت في النظر إليها غايتها الأبدية. وكلما رمشت خيل إلي أن الوجود كله يختفي ثم يعود في لحظة واحدة. تأملتها طويلا وتساءلت في داخلي: ما سر هذا الكائن الذي يستطيع أن يجعل للحياة معنى لم يكن فيها من قبل؟ كل حركتها، كل همسة منها كانت تكفي لتعيدني طفلا أمام عظمة البساطة. كنت أرى فيها امرأة من ضوء لا من طين، كأن الله حين خلقها أراد أن يترك للبشر مثالا لما يمكن أن يكون عليه الجمال لو امتزج بالروح. رفعت عينيها نحوي وقالت بخجل: لماذا تنظر إلي هكذا؟ قلت: لأنك حين تستيقظين أستيقظ أنا من غيبوبة الحياة. سكتت، ثم ابتسمت ابتسامة خجولة جعلت قلبي يتعثر في صدره. وضعت الفنجان وأمسكت بيدي وقالت: أخاف أن يجيء يوم لا أجدك تنظر إلي هكذا. قلت وأنا أضم يدها: سيجيء ألف صباح وسأظل أراك كأول مرة استيقظت فيها، لأنك لا تكررين نفسك، بل تولدين من جديد مع كل فجر. ثم سكتنا، وكان في الصمت كلام أكثر صدقا من الحروف. نظرت إليها وكان وجهها مزيجا من اليقظة والنعاس، من الحلم والحياة، من الأرض والسماء. شعرت أني لا أعيش معها فقط، بل أولد معها كل يوم من جديد. حين قامت تفتح الستائر غمر الضوء الغرفة كأنه كان ينتظر أمرا منها. لم يكن فجرا عاديا، بل نهارا ولد من حضورها. وقلت في نفسي: يا للعجب، كانت نائمة فكان الليل أجمل، وها هي يقظة فصار النهار أبهى. فهل هي ليل أم نهار، أم أنها الاثنان معا تجتمع فيهما كما يجتمع الحلم بالحقيقة في قلب العاشق؟ اقتربت مني وقالت بابتسامة واثقة: هيا، لقد بدأ النهار. فأجبتها بصوت خافت كأنني أخاطب معجزة: بل بدأ الكون من جديد.